مليحه، خسروها الفروض و les examens. مقولة اللي اتفقوا عليها كاع، من ال CEM، من ال lycée حتى la fac، وكل الطبقات المتواجدين في الكلاسه، من الخباش حتى اللي عامية. parce que الخباشين يستريسيو كي يقربوا الفروض، اللي يلعبوا على الهبطه يستريسيو كي يستريسيو الخباشين، من بعد يوقع فيها الخديع. كاين اللي يتفاهم مع صاحبو يحفظوا الدرس بالدرس، من بعد يوروا لبعضاهم. عندك صاحبك هكا طاقة في les commentaires. كاين هذاك الزعيم اللي malgré ماهوش فاهم يعتمد على نفسه ويزير روحه وما يريفيزيش، يوجد copiage. كاين اللي كيما انا وانت، لو كان يقولوا لنا عندك فرض على 15 يوم، نريفيزي في اخر ليلة تاع الفرض، نحب نقاليزي في الدقيقة 90. فما حاجه، كاين اللي يكونوا في stage الوحش، يجوا يجوزوا وما على بالهمش واش من مادة ولا module، يجوا بالثقافة العامة ودعاوي الوالدين. الحمد لله، الحمد لله. هادو généralement صحاب la fac، لازم ندير لهم فيديو وحدهم. ايوا قريب نسيت اخطر catégorie، يسرقوا الكراريس للطفله اللي تقرا معاهم كي يقربوا الفروض. طفله مسكينه تتعب وتقرا وتكتب، وبعد يجي حبيبنا يديه. حبيبي، حبيت نقول لك راك مريزافي بلاصة spéciale في جهنم، تدخل ب les feux de détresse مع ابليس. استغفر الله. تحب نهضر على ذاك الاستاذ اللي capable يمد لك كل يوم، يمدلكش واش من درس حيطيح في الفرض. دائما هذاك الدرس الوحيد اللي ما تحفظوش انت هو اللي يديرو. كاين الاستاذ اللي ما يقول لك واش راح يطيح، غير انسى تجاوب، باش تحس الاسئلة طلع يجيبهم من المريخ، وكان تغلط في حرف ولا كلمة يباري لك كاع الاجابه. استاذ، هذا فرض برك، مانيش جاي نخطب بنتك.